السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير على احسن حال. ان شاء الله اليوم عندنا لا بوكل فور، عندنا لي زيكزارسيس، دو زيكزارسيس ان شاء الله غادي نخدموهم. المهم نبداو بروميير اكزارسيس. écrire un programme qui affiche tous les entiers de 8 jusqu'à 23 bornes incluses. يعني غندير واحد البروغرام اللي غادي يدير لينا من 8 حتى 23، غادي يافيشي لينا 8 9 10 jusqu'à 23. المهم لا سوليسيون ديالنا هي هذه for e in range من 8 حتى 24. علاش ما درناش 23 درنا 24؟ حيت اصغر قطعا كناخذوا الرقم اللي صغر منه. مثلا اصغر قطعا من 24، اصغر قطعا من 24 هي 23. وكنديروا برانت اي، يعني الا كانت اي 8 غيكتب 8، كانت اي ايكال 9 غيكتب 9 اكسيتيرا حتى 23. نديروا ليكزيكسيون فوالا من 8 9 10 jusqu'à 23. دونك بالنسبه ليكزارسيس 3 غادي نحسبوا فيه لي سوم. Premier exercice عندنا écrire un programme qui demande à l'utilisateur de taper des entiers et qui affiche leur somme et leurs moyens. غادي ندومونديو من عند l'utilisateur باش يدخل لينا دي زونتي، وغادي نحسبوا لا سوم ديال هاد دي زونتي اللي عطانا، وغادي نحسبوا ليه حتى لو موين. بالنسبه لا سوليسيون ديال هاد ليكزارسيس عندنا كنعطيو سوم ايكال 0 for e in range من 0 حتى ل 10. a égale int input entrer un nombre، غادي يدخل لنا ان نومبر. somme égale somme plus a. هنا في البداية كتكون لا somme égale 0 و a كتزاد كيعطيها لينا لوتيليزاتور. مثلا لوتيليزاتور عطانا في الاول 3 بلس 0 égale 3، عاوتاني كيعاود لا بوكل هنا فور اي égale 1 كيعطينا واحد النومبر اخر مثلا 1 كتولي 3 بلس 1 égale 4 اكسيتيرا jusqu'à e égale 10. كنديرو واحد الميساج print la somme et somme، وكنحسبوا لا موين. لو موين ايكال somme على 10، يعني على 10 ديال لي زونتي اللي عطانا. print لو موين اي موين. بالنسبه للإكزيكسيون مثلا 5 فوالا كندخلو دي زونتي وكيعطينا لا سوم اي 54 وكيعطينا حتى لو موين ديالو. بالنسبه للإكزارسيس الثاني écrire un programme qui affiche la somme des entiers positifs compris entre les entiers relatifs à et b. La valeur de a et b sont saisies au clavier lorsque de l'exécution. donc هنا غادي ناخدو من عند l'utilisateur دو نومبر، مثلا -5 كي 5، وغادي نحسبو غير لي نومبر بوزيتيف، مثلا 1 2 3 4 5 غنحسبوا لا سوم ديالها. بالنسبه لا سوليسيون ديالها غادي نطلبوا من l'utilisateur، غادي ندومونديو على l'utilisateur pour entrer le premier nombre entier et input entrer le premier nombre ou b input entrer le deuxième nombre. غادي نعطيو لا سوم égale 0 if a اكبر من b for e in range من b حتى ل a plus 1. علاش درنا هذه؟ الا كانت مثلا دخل لنا l'utilisateur a égale 7 ودخل لنا مثلا b égale -5، يعني غادي يمشي لينا من -5 حتى ل 7. if e كبر من 0 somme égale somme plus e. if إلا كانت b كبر من a حتى هي نفس الحاجة for e in range من a حتى ل b plus 1. if e كبر من 0 somme égale somme plus e. في الاخر غادي نافيشي واحد الميساج print la somme des nombres positifs et somme. غادي نديرو ليكزيكسيون. premier nombre مثلا -7، النومبر الثاني مثلا غيعطينا 6. الى حسبنا 1 plus 2 plus 3 غيعطينا 6. دونك بالنسبه للإكزارسيس الثاني écrire un programme qui affiche la somme des valeurs absolues des entiers compris entre les entiers relatifs à et b. Les valeurs de a et b sont saisies au clavier lorsque de l'exécution. حنا شنو بغاو يقصدوا بهذا التمرين؟ يعني غادي يدخل لينا ليوتيليزاتور مثلا -5 حتى ل 3، من -5 حتى ل -1 غادي نرجعوها بوزيتيف، مثلا -5 حتى ل -5 كتولي 5 -4 كتولي 4 اكسيتيرا. بالنسبه لا سوليسيون a égale int input entre le premier nombre و b int input entre le deuxième nombre. somme égale 0 if a اكبر من b. الا كانت a اكبر من b غادي نديرو for e in range من b حتى ل a plus 1.
هنا غادي ندخلو الشرط الا كانت اي كبر من زيرو غادي نحسبو سوم ايكال سوم بلس اي، اليف الا كانت اي صغر من زيرو غادي نديرو سوم ايكال سوم بلس موان زي، اليف الا كانت بي كبر من ا فور اي ان رانج من ا حتى بي بلس 1 اف اي كبر من زيرو ايكال سوم غنديرو سوم ايكال سوم بلس اي، اليف الا كانت اي صغر من زيرو غنديرو سوم ايكال سوم بلس موان زي. وبالنسبه للميساج اللي غادي نافيشيو في الاخر لا سوم دي فالور ابسولي سوم. بالنسبه للإكزيكسيون مثلا موان 3 وهنايا 4 فوالا لا سوم دي فالور ابسولي هي 16. اكزارسيس الرابع écrire un programme qui affiche la somme des valeurs absolues des entiers pairs. هنا غادي نحسبو بالنسبه غير لي بير compris entre les entiers relatifs à et b. Les valeurs de a et b sont saisies au clavier lorsque de l'exécution. Donc هنايا غادي نحسبو لا فالور ابسولي ديال لي نومبر بير، يعني خاصهم يكونوا نومبر بير. بالنسبه لا سوليسيون غادي ندومونديو للutilisateur deux entiers a ou b entre le premier nombre et entre le deuxième nombre. غنعطيو somme égale à 0 if a كبر من b for e in range من b حتى a plus 1. هنا غادي ندخلو داك الشرط الا كانت e موديلا جوج égale à 0 عاد غادي ندخلو هاد لا بوكل. if e كبر من 0 somme égale somme plus e. اليف الا كانت e صغر من 0 somme égale somme plus moins e. اليف الا كانت b كبر من a for e in range من a حتى b plus 1 if e موديلوها جوج égale à 0 if e كبر من 0 somme égale somme plus e. اليف الا كانت e صغر من 0 somme égale somme plus moins e. بالنسبه للميساج اللي غادي نافيشيوه la somme des valeurs absolues des entiers pairs sont. بالنسبه للإكزيكسيون مثلا موان 8 و 4 فوالا 26. ليكزارسيس 3 غادي نخدمو فيه المينيموم و الماكسيموم. بالنسبه للتمرين قالوا لنا écrire un programme qui demande à l'utilisateur de taper des entiers et qui affiche le plus petit noté min et le plus grand noté max de ces entiers ainsi que sa position. شنو بغاو يعنيو بهاد التمرين؟ غادي ناخدو دي زونتي من عند ليوتيليزاتور وغادي نشوفو اكبر عدد فيهم وغادي ناخدو البوزيسيون ديالو وغادي نحطوه في الميساج. ونفس الحاجه مع المينيموم غادي ناخدو اصغر عدد وغادي ناخدو سا بوزيسيون وغادي نحطوه في الميساج. بالنسبه لا سوليسيون a égale int input entrer un nombre max égale a و min égale a. خدينا هذاك نفس الرقم حطيناه بانه ماكسيموم ومينيموم و بي ماكس و بي مين هو واحد، يعني لا بوزيسيون ديال الماكس و لا بوزيسيون ديال مين هي واحد حيت اول اونتي عندنا فور اي ان رانج من 2 حتى 11. علاش هنا بدينا من 2 وما بديناش من 1؟ حيت اصلا حنا في الاول خدينا واحد الرقم من عند اليوتيليزاتور اللي هو واحد، وهنا 11 حيت اصغر قطعا، يعني اصغر قطعا من 11 اللي هي 10. a int input entrer un nombre يعطينا واحد النومبر if a كبر من ماكس. الا كانت هاد a اللي عطانا اللي كتب لنا اليوتيليزاتور هنايا كبر من هاد الماكس اللي عندنا هنا، يعني كبر من هاد النومبر اللي دخلنا في الاول ايكال غنديرو ماكس ايكال a و بي ماكس ايكال e. e هي كتبقى تعاود، يعني جوج هنا 3 اكسيتيرا جيسكا 10. if a صغر من المين مين ايكال a و بي مين ايكال e نفس الحاجه بالنسبه للماكس. وبالنسبه للميساج اللي غادي نافيشو في الاخر le plus grand nombre est max et sa position est p max. Le plus petit nombre est min et sa position p min. بالنسبة للإكزيكسيون donc قال لنا le plus grand nombre est 99 و sa position est 3. فوالا كنشوفو بان اكبر رقم عندنا هو 99 و البوزيسيون ديالها هي 3 و le plus petit nombre est 1 و sa position est 7. فوالا بالنسبه للإكزارسيس 4 غنحسبو somme de puissance. اول اكزارسيس عندنا écrire un programme qui ait un entier positif n et qui affiche la somme de n premier puissance de 2. Par exemple l'utilisateur كتب 5 غادي نعطيوه résultat 2 أس 0 2 أس 1 2 أس 3 حتى 2 أس 5 ونعطيو لا somme ديالها. دونك بالنسبه لا سوليسيون درنا n égale int input entrer un nombre
وعطينا لا somme égale à 0 for i in range من 0 حتى n plus 1. علاش درنا من 0 حيت في التمرين قالوا لنا غنبداو من 0 دونك من 0 حتى n plus 1 somme égale somme plus 2. هاد دو سين دو ملتيبليكاسيون كتعني لا بويسونس دونك لا 2 على بويسونس i يعني كل ما كتغير i ايغال مثلا 2 على بويسونس 0 plus 2 على بويسونس 1 etc jusqu'à n. دونك بالنسبة للميساج غادي نديرو print la somme et somme. بالنسبة للإكزيكسيون فوالا كلينا ندخلو ان نومبر مثلا غنديرو نفس النومبر اللي عطاونا في التمرين 5 ايغال 63 دونك 5 ايغال 63. دونك بالنسبة للإكزرسيس الثاني écrire un programme qui calcule la somme des inverses des carrés des n premiers entiers مثلا 1 sur 1 à la puissance 2 plus 1 sur 2 à la puissance 2 etc tel 1 sur n à la puissance 2 n étant donné par l'utilisateur. هنا من غادي يدخل لنا واحد النومبر n غادي نبقاو نحسبو 1 على 1 أس 2 زائد 1 على 2 أس 2 حتى 1 على هاديك n اللي دخل لينا أس 2. دونك بالنسبة للسوليسيون درنا n égale int input entrer un nombre درنا somme égale à 0 for i in range من 1 حتى n plus 1. علاش هنا بدينا من 1 ومدينا 0 حيت ما يمكنش نقسمو هنايا على 0 دونك i هنايا ما يمكنش تكون 0 غتبدا من 1 دونك somme égale somme plus 1 sur i à la puissance 2. هنا هي عندنا i هي المتغير دونك هنا عندنا i هي المتغير غتكون 1 2 حتى n. وفي الاخر غنديرو واحد الميساج print la somme des inverses des carrés des n et somme. نديرو l'exécution par exemple درنا 5. Exercice 3 écrire un programme qui demande à l'utilisateur de taper un entier n et qui calcule la somme des cubes de 5 à la puissance 3 à n à la puissance 3. ندومونديو على l'utilisateur باش يدخل لنا واحد النومبر n وغادي نبداو نحسبو لا صوم ديالها من 5 أس 3 حتى لهاديك n أس 3 اللي عطانا. بالنسبة للسوليسيون غادي ندومونديو لليوتيليزاتور باش يدخل واحد النومبر n درنا int input entrer un nombre somme égale à 0. هنا غادي ندخلو واحد الشرط الا كانت n صغير من 5 الا كانت هاديك n اللي دخل لينا لليوتيليزاتور صغير من 5 غادي نافيشيو واحد الميساج اللي هو ايرور نافيشيو ايرور else الا ما كانت كبر من 5 for i in range من 5 حتى n plus 1 غنديرو somme égale somme plus i à la puissance 3 غادي نافيشيو الميساج print la somme et somme. بالنسبة للإكزيكسيون فوالا مثلا غادي ندخلو 4 فوالا غادي افيشي لينا ايرور وغادي يخرج من البروغرام. مثلا الى دخلنا 7 فوالا غادي افيشي لينا 5 à la puissance 3 plus 6 à la puissance 3 plus 7 à la puissance 3. Donc بالنسبة للتمرين الخامس ديال la multiplication écrire un programme effectue la multiplication de deux nombres entiers positifs notés x et y donnés par l'utilisateur en utilisant uniquement l'addition entière. يعني غادي نطلبوا من الutilisateur يدخل لنا واحد دو نومبر x و y وخاصنا نحسبوا لا ملتيبليكاسيون ديالهم غير بلاديسيون. مثلا عطانا 2 et 3 حنا ما غاديش نديرو 2 fois 3 غادي نعطيوه مثلا 6 لا غادي نديرو 2 plus 2 plus 2. دونك بالنسبة لا سوليسيون ديال هاد ليكزارسيس درنا دو زونتي A و B. A int input entrer le premier nombre, B int input entrer le deuxième nombre. درنا m égale à 0 for i in range من 1 حتى b plus 1. هنايا غادي تبقى تعاود لينا من 1 مثلا ليوتيليزاتور عطانا هنايا في A مثلا 2 و في B عطانا 3 يعني غتبقى غادا من 1 حتى ل 3 غتبقى تعاود هاد لا بوكل. دونك عطينا m égale m plus a يعني غتبقى تعاود مثلا عطينا 2 يعطينا a égale 2 و b égale 3 غتبقى تعاود a 3 المرات يعني غتبقى تعاود a 3 المرات a يعني جوج بلس جوج بلس جوج. دونك print la résultat est m. بالنسبة للإكزيكسيون فوالا باغ اكزومبل هنايا 3 4 دونك فوالا la résultat est 12. بالنسبة للإكسرسيس 6 calcul de x أس n. بالنسبة لا question
écrire un programme qui lit un nombre x, puis un entier n, puis calculer et affiche la puissance NIM de x os n en utilisant uniquement la multiplication. يعني شنو بغاو يعنيو في هذا التمرين؟ غيعطينا واحد النومبر x واحد النومبر n وحنا غادي نحسبو x اس n وغادي نستخدمو فقط الضرب. يعني الا عطانا 3 أس 4 غادي نبقاو نضربو 3 في 4 المرات، يعني 3 في 3 في 3 في 3. دونك درنا m إيكال 1، درنا واحد الفاريابل إيكال 1 for e in range من 1 حتى n بلس 1، يعني غادي تمشي لينا من 1 حتى لهاديك لا بويسونس اللي درنا هنايا، حيت ما غنديروش لا بويسونس إيكال 0. دونك m إيكال m فوا x، يعني غادي تبقى تعاود ديك x غتبقى تضرب في نفسها n ديال المرات، يعني غادي تبقى تعاود حتى توصل هاد n. دونك print لا ريزولتا اي ام. بالنسبه ليكزيكسيون مثلا هنا 2 أس 4 فوالا لا ريزولتا اي 16. دونك بالنسبه ليكزارسيس 7 ديال لو نومبر بروميي، بالنسبه لا كيسيون écrire un programme qui à partir d'un entier strictement positif donné retourne le résultat 0 ou 1 selon que le nombre est premier ou non. Voilà, on a يعطونا les nombres premiers اللي قل من 100. دونك هنايا غادي ناخدو من عند ليوتيليزاتور واحد النومبر وغادي نقولوا ليه واش هذاك النومبر واش ان نومبر بروميي ولا لا. بالنسبه لا سوليسيون ديال هذا التمرين، في الاول كنعطيو الكونتور ايكال 1، غنديرو x int input entrer un nombre s'il vous plaît، يعني غادي ناخدو من عنده واحد النومبر. الا كان داك النومبر اللي عطانا ايكال 1 و ايكال 0 غادي نديرو print 1. else for e in range من 2 حتى x، يعني حتى x موان 1، هذه كتعني x موان 1 حيت اصغر قطعه من x. if x موديلو e ايكال 0 غادي نديرو كونتور ايكال 0. دونك غادي ندخلو واحد البوكل if كونتور ايكال 0 غادي نديرو print 0 else غادي نديرو print 1. دونك بالنسبه ليكزيكسيون فوالا باغ اكزومبل عطينا 1 فوالا غيكتب لينا 1. دونك باغ اكزومبل 3 ولا 2 فوالا 1. مثلا 4 ماشي ان نومبر بروميي فوالا. دونك بالنسبه ليكزارسيس 8 ديال لو نومبر بارفي، بالنسبه للبروميير اكزارسيس écrire un programme qui à partir d'un entier strictement positif donné retourne le résultat 0 ou 1 selon que le nombre est parfait ou non. Un nombre est parfait s'il est égal à la somme de ses diviseurs stricts. Par exemple, 28 égale 1 plus 2 plus 4 plus 7 plus 14. دونك هنايا بالنسبه لهذا التمرين قالوا لنا بان اليوتيليزاتور غيدخل لنا واحد النومبر وخاصنا نحسبوا لي نومبر بارفي ديالو واش كيساويو نفس النومبر. مثلا عطانا اليوتيليزاتور 28 غنشوفوا كاع لي نومبر بارفي ديالو واش كيساويو 28. سي وي غنديرو 1 نو غادي نديرو 0. دونك بالنسبه لا سوليسيون غادي ندخلو السوم ايكال 0 x int input entrer un nombre s'il vous plaît، يعني غيدخل لنا واحد النومبر for e in range من 1 حتى x، يعني حتى x موان 1. غنديرو if x موديلو ايكال 0، يعني هنايا فاش غادي نديرو ان نومبر بارفي نو غادي نديرو سوم ايكال سوم بلس e. دونك غنسدو هاد لا بوكل if x ايكال سوم، يعني الا كانت هاد x اللي عطانا اليوتيليزاتور نفسها هاد لا سوم اللي خرجت لينا هنايا، دونك غادي نديرو print 1 else غنديرو print 0. دونك بالنسبه للنومبر اللي عطاونا في ليكسيرسيس هو دونك 28 فوالا تافيشي لينا 1 دونك صحيح. بالنسبه للإكزرسيس الثاني écrire un programme qui affiche la suite de tous les nombres parfaits inférieurs ou égal à un nombre entier positif donné. Notez n. Voici la liste des nombres parfaits inférieurs à 10 000. 6, 28, 496, 8128. Donc هنايا قالوا لنا في ليكزارسيس باننا غادي نافيشيو كاع لي نومبر بارفي inférieur ou égal هذاك النومبر اللي عطانا. باغ اكزومبل ديال 10000 كاينه 6 28 496 8128. Dans la solution درنا x int input entrer un nombre positif for e in range من 1 حتى x plus 1، حيت قالوا لينا
انفيريور اي ايغال هذاك النومبر اللي عطاونا. دونك غادي نديرو سوم ايغال زيرو. فور جي غندخلو بوكل اخرى فور جي ان رانج من واحد حتى ل اف اي موديلو جي ايغال زيرو غنديرو سوم ايغال سوم بلس جي. هنايا الا كانت اي قسمة جي باقي ديالها كيساوي زيرو غنديرو سوم ايغال سوم بلس جي. اف سوم ايغال اي الا كانت سوم هاد السوم اللي خرجت لينا هنايا ايغال اي غادي نديرو برينت اي غادي نافيشيوها. دونك بالنسبة ليكزيكسيون كلوينا 10000 دونك هنايا كيتعطل باش يكزيكوتي لينا كلشي. فوالا 628 496 8128. بالنسبة ليكزارسيس التاسع والاخير تريونغل دي زيتوال. السؤال الاول écrire un programme qui affiche une ligne de un étoile séparée par un espace et un temps donné par l'utilisateur. يعني هنايا قالوا لنا بان غادي يكتب لنا اليوتيليزاتور شحال من ايطوال بغا وغادي نسيباريو بيناتهم، يعني غنديرو بيناتهم واحد ليسباس. بالنسبه لا سوليسيون غادي نطلبوا من اليوتيليزاتور يدخل لنا واحد النومبر اونتي اكس int input entrer le nombre des étoiles. donc voilà for i in range من 0 حتى x print end. هاد end هي اللي كدير لينا هاد لي زيتوال في لو ميم لين، يعني ما كتنقصش اللين. فوالا انا نوريكم دابا الا درنا اكزيكوتينا مثلا هادي درنا 3 فوالا ما كتخرجش في لو ميم لين، فوالا كتنقص السطر. الا بغيناها تبقى في نفس السطر كنديرو اند ايكال. فوالا ملي كنديرو اند ايكال مثلا وكنطلبو نقولو مثلا بغينا 4 ديال لي زيتوال فوالا كيخرجوا لينا في لو ميم لين. بالنسبه للسؤال الثاني écrire un programme qui affiche un triangle composé des étoiles comme le montre la figure. le nombre de lignes est demandé à l'utilisateur، يعني غادي نطلبوا من اليوتيليزاتور يدخل لنا عدد ديال لي لين شحال من لين بغا وغنديرو لي زيتوال بحال ما هكا. دونك فوالا بالنسبه لا سوليسيون درنا x int input entrer le nombre des lignes، يعني غيدخل لنا شحال من لين بغا. for i in range من 0 حتى x plus 1 for g in range من 1 حتى e plus 1 print and equal étoile. فوالا غنسدو لا بوكل وغنديرو print espace. فوالا بالنسبه ليكزيكسيون مثلا 3 ديال لي لين فوالا هادي هي لا فان ديال السيغي اللي عندنا. نتمنى تكون مفيده ونتمنى التوفيق للجميع.